قاذفة القنابل أمريكا، مشروع هتلر لمحو مدينة نيويورك من على الخارطة. في كل الحروب والصراعات يبحث أحد الأطراف عن طريقة لتسديد ضربة قاضية، ضربة من شأنها أن تدفع الخصم للاستسلام والقبول بشروط المنتصر، تماما كما فعلت الولايات المتحدة خلال الحرب العالمية الثانية مع اليابان، عندما استهدفت هيروشيما وناكازاكي بالقنابل النووية. وعلى الرغم من أن المدينتين تبعدان آلاف الأميال عن ميدان الحرب، إلا أن وقعهما كان قويا على اليابان التي استسلمت في تلك الحرب وقبلت بشروط الولايات المتحدة المجحفة. هتلر أيضا كان يحمل ذات الفكر وقبل الولايات المتحدة أيضا، حيث عزم على تصنيع طائرة يمكنها محو أكبر المدن الأمريكية من على الخارطة لإخضاع الأخيرة لشروطه. وقد لامس مشروع هتلر الواقع، لكن مشاكل التوقيت حالت دون التنفيذ. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مشروع القاذفة التي أراد هتلر تدمير أكبر مدينة أمريكية بواسطتها، مشروع أمريكا بومبر. في العام 1942 وعندما كانت الحرب العالمية الثانية في أوجها، عرض هلبرت سبير الصديق المقرب من الزعيم النازي أدولف هتلر ووزير التصنيع الحربي الألماني فكرة لتصنيع طائرة عملاقة يمكنها عبور المحيطات والبحار وقذف قنابل بعشرات الأطنان. تحديدا كان مقترح وزير التصنيع يهدف لتدمير مدينة نيويورك كضربة موجعة للولايات المتحدة التي تقود جانب الحلفاء في حربهم ضد دول المحور، ومن ثم تدمير عواصم بقية دول الحلفاء. هتلر كان واثقا من قدرة ألمانيا على إنجاز المشروع والخروج بطائرة تلبي طموحاتهم، مما دفع لقبول مقترح وزيره بشكل فوري ودون تردد، كما أمر بتسخير مقدرات كافة القطاعات الصناعية العسكرية منها والمدنية أملا في صناعة الطائرة الحلم. وبعد أن حصل وزير التصنيع على الموافقة، قام بتقديم طلبات تصاميم إلى كبرى شركات تصنيع الطائرات الألمانية ماستر شميت ويونكرز وفوك وولف والإخوة هورتن. وكانت التصاميم التي عرضتها شركة يوكونز الأكثر كفاءة وسهولة في الإنتاج، لكونها تعتمد على إصدار طائرة من صناعتها كقاعدة يتم تطويرها والبناء على أساسها لإنتاج القاذفة المطلوبة. القاذفة يو 390. حصلت شركة يوكونز على امتياز تصنيع القاذفة، والتي حملت اسم جيو 390، والتي تعتمد هندسيا على مخطط جيو 290. وبالفعل تم إنتاج أول نموذج في العام 1944. بلغ طول الطائرة 42.6 متر وبعرض 38.5 متر وبارتفاع نحو 11 متر، مزودة ب6 محركات توربينية تنتج جميعها قدرة 24,000 حصان، وقادرة على الإقلاع بحمولة قصوى تزن 30 طنا منها الوقود المستخدم للرحلة. تبلغ المسافة من ساحل الريخ الثالث وحتى مدينة نيويورك نحو 5,900 كيلومتر، مما يعني أن المدى العملية للقاذفة سيكون 11,800 كيلومتر في الحد الأدنى، ذلك لو تمكنت من تحقيق طيرانها بشكل مستقيم، كما أن فرصة تزودها بالوقود برا أو جوا كانت معدومة بشكل قطعي. خلال تجارب الأداء التي خاضتها الطائرة، تمكنت من قطع المسافة المطلوبة وهي تحلق بشكل دائري في أجواء ألمانيا، كما أنها خضعت لتجربة محاكاة أقصى، حيث تمكنت من التحليق من مدينة ميونخ إلى مدينة ويندهوك في جنوب أفريقيا والعودة إلى نقطة الانطلاق دون حدوث أي مشاكل تقنية أو ميكانيكية أو فنية. وكان الهدف من تلك الرحلة هو محاكاة تغير الظروف المناخية في رحلة مسافتها تشبه المسافة إلى نيويورك. المشاكل والعيوب. مشكلة رئيسية واحدة لا غير كانت سببا في إيقاف المشروع وتحويل مهمة الطائرة من قاذفة استراتيجية إلى طائرة رصد بحري.
فقد تم غض النظر عن تكاليف الإنتاج الباهظة وعن الحجم الكبير الذي يجعلها هدفاً سهل المنال للدفاعات الجوية، وعن ضجيجها المرتفع الذي ينذر الأعداء باقترابها، والعديد من السلبيات التي تم تجاوزها بغية الوصول للهدف النازي الأسمى، والذي يتمثل بتسديد ضربة موجعة للولايات المتحدة. المشكلة ببساطة كانت تتجسد بأن الطائرة غير قادرة على قصف نيويورك أو أي من مدن أمريكا الشمالية، لأن القاذفة كانت بحاجة لنحو 27 طناً من الوقود لقطع مسافة 11,800 كيلومتر ذهاباً وإياباً، ما يعني أنها بالكاد تكون قادرة على حمل ذخائر بوزن 3.6 طن، وهذه الحمولة لو قصفت شرق نيويورك فلن يشعر بها سكان غرب نيويورك، ولا يمكن المخاطرة بالقاذفة وإرسالها كل تلك المسافة لأجل عملية قصف لا تشكل أي تهديد على الولايات المتحدة. فشل مشروع أمريكا بومبر، وبقيت طائرتين من طراز GU 390 والتي لم ينتج سواهما في الخدمة كطائرة رصد وتجسس ودعم لوجستي حتى نهاية الحرب العالمية الثانية. التطوير ونهاية المشروع. رأى المهندسون الألمان أنهم قطعوا الشوط الأكبر من صناعة القاذفة المطلوبة، وطلبوا بمنحهم فرصة أخرى لتطوير وتعديل GU 390 وإعادة إنتاجها من جديد، وقدموا وعودا بأنها ستكون قادرة على قطع الرحلة الأساسية ذهابا وإيابا وتنفيذ هجمات بذخائر أكثر من 10 أطنان. لكن الوقت تأخر قليلا، وألمانيا كانت في وضع اقتصادي صعب للغاية، والحصار يعصف بها من 3 محاور، والأولوية كانت لتصنيع الأسلحة الدفاعية، مما دفع بالقيادة الألمانية لفرض طلب شركة يوكونز وحجب الثقة عنها فيما يتعلق بمشروع أمريكا بومبر. ومما لا شك فيه بأن هتلر ودائرة القيادة النازية من حوله كانوا يحملون أفكاراً عسكرية عظيمة للغاية، كانت بكل تأكيد ستقلب معادلة الحرب وتغير في نتائجها، لكن سير الأحداث في تلك الحقبة بشكل متسارع والضربات التي تلقتها دول المحور بشكل مستمر حالت دون تنفيذ تلك المخططات والمشاريع، وحتى أن بعض الأفكار بقيت طي الأوراق التي كتبت عليها ولم تكسب شرف التجربة. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك لو حققت GU 390 الهدف التي صنعت لأجله وتمكنت من تدمير كبرى مدن الولايات المتحدة الأمريكية، هل كانت ستتغير نتائج الحرب العالمية الثانية؟ وبرأيك هل كانت لتخضع أمريكا لألمانيا كما خضعت اليابان لأمريكا؟